تكبير الله أكبر ثناء سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك تعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تسمية بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تسمية بسم الله الرحمن الرحيم سورة الإخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد تكبير الله أكبر रकूअ में 3 मर्तबा पढ़ें سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم تسميع سمع الله لمن حمده تحميد ربنا ولك الحمد तकबीर الله أكبر सजदे में 3 मर्तबा पढ़ें سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى तकबीर الله أكبر तशहद اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. السلام